الاولاد فشلومة في المونديال في روسيا، في روسيا. وشوفوا فشلومة كيشوت. الاولاد خوكم فشلومه وصل لروسيا والحق عليه الوالد، وكيما سمعتوا رقدنا في محطة الكار وجاء الحاكم هزنا، وعقابا لينا بعثونا نخدموا في سيرك موسكو. وبعد ما صارت فاسة الفيل بدلت المعطيات. فيل يا فيل والله ليك وحشة يا بويا، ياك طلعت تعرف تربي الفيوله. ما عرفتش نربيك كان انت. باهي يا بويا قول اللي تحب، اما هو نقول لك هذه فرصتنا باش نفصعوا من السيرك. علاش نفصعوا؟ مانيش حمادي لو كان ما يوسمونيش. وكيفاش باش تعمل؟ اغزر بركة. ها يا فيل عايش ولدي. نعم يا بويا. قلت يا فيل ما قلتش يا قرد. ها يا فيل تبعني. اي شو يعمل هيك؟ ها يا فيل assis-toi. شنو assis-toi يا بويا؟ ماهوش كلب راهو. انت اسكت. assis يا فيل. معلم والله معلم. حمادي يا بطل، حمادي يا بطل، حمادي يا بطل، حمادي يا بطل. وحدك يا بويا والله معلم. كيفاش نجمت ترقدوا هذا؟ كيما كنت نرقد امك ونخرج يا ولدي، هاك الخبرة تتكلم. سيد فشلومة لقد نجحتم في تهدئة الفيل، هذا مذهل. يا مدير أنا فشلومة متاعك، أنا ركحته. عفوا سيدي، شكرا لك، لقد أنقذت حياة الحاضرين وأهدأت الفيل الذي كان سيتسبب في كارثة. من غير مزية، أما خلصوني. ماذا؟ خلصوني قال لك، اشنو ما يستاهلش؟ الراجل منا حياة العباد، normalement تخلصوه. ابويا كان ما خلصوكش نمشيو نشكيو لتفقدية الشغل، عندي شكون نعرف غادي. نحب فلوسي تو. اسمع، راهو مو juste تعطيونا طرف فلوس. لكن ماذا تريدون؟ اتوسمونا وتخلصونا وتسيبونا. انتظروني سأعود حالا. وقيل مش نسلكوه. ملا حمادي وملا هو، اما ان شاء الله يعطيونا حق الركوب على الاقل. بس وجه اسكت. سيدي هذه شهادة شكر من إدارة السيرك. شنو نعمل بها شهادة شكر؟ تمهل يا سيدي، من الآن أنتم أحرار. سلكت يا بويا. اسكت اسكت، قال سلكت. إيه what about money؟ وهذه مكافأة مالية وشكرا جزيلا. إيه مدير قداش هذم؟ اسكت يسكت. إنها مكافأة رمزية ب5000 دولار. 5000 دولار. أبويا قداش يجي هذم بفلوسنا؟ 13 مليون. 13 مليون يح impossible يا بويا. تو نرجعوا للبلاد. وعلاش نرجعوا؟ نحب نشري Golf 3. الاولاد فشلومة في المونديال في روسيا، في روسيا. وشوفوا فشلومة كيشوت.